السلام عليكم. معنا الهلة دي 21. فيها ما أعرف الدخان، تشوف في المراية كده نشوف. طيب. طبعا الهيلوكس شوية فيها يعني نخش على ده العسكري كلها ده 40 دي منها. طيب نمشي على الغراء. الميزة في الهلة الموديل الجديد 21 تقدر تشوف البخاخة فيه تسريب، تشوف الفلتر بتاعه لو مسكر، درجة الحرارة، يعني فيه ميزات مرة طيبة. ضغط الوقود، الفلتر مسكر، ده التسريب. الآن مشكلتنا في التسريب، السيارة فيها قطعة مثلا رشف في الماكينة، نخش على الضغط لأنه فيه فلتر من داخل البخاخات. لكن الحين مشكلتنا في التسريب، نخش على التسريب لأنه فيه كمية بتاع دخان. من نمرة 3 القراية بتاعته تعبانة. طيب يا ما تكون في عندك بخاخ فيه غراءة تعبانة، اللي جنبه يأثر فيه واللي بعده يأثر فيه، الله حسب. طيب نمشي على الاختبار. نلغي البخاخ نمرة 3. تمام، هذا هو كده لغيناه. شوف الدخان قطع، ما في دخان. طيب نشغل البخاخ. على طول يا نحن حنفك البخاخ ونصينه مع بعض إن شاء الله. الفايدة تعم الجميع بسم الله. يلا نبدأ على الصيانة إن شاء الله. طيب ده بعد ما فكينا طبعا من السيارة البخاخ.
القطعة الجديدة طبعا. كده بعدها هنمشي هنربط هناك طوالي تقولنا طيبة بإذن الله. طيب بسم الله. طبعا أول شي نعمل نفتح السويتشي بعد الصيانة نخش على الفيل فيكشن الوظائف الخاصة إعادة الضبط قيمة التعليم. نعتبر اشتغلنا نمرة 3 فقط. كده يبرمج لنا البخاخ بتاعنا. طبعا بدون الحركة دي بدون ما تعمل برمجة اكتملت على الضبط القيمة البرمجة. كده ممكن نشغل ان شاء الله. طبعا صوت السيارة يتغير 180 درجة بعد البرمجة. ما شاء الله 100%. حتى الصوت كان خشن اول. كده 100%. دخاخين ما في ويمرنا طيبة ما شاء الله تبارك الله. طيب في شيء ما انتبهنا له، خلنا نشوف التسريب أول، لأنه كان عندنا 2 3 4 في تسريب. 4 كان 0، كان أنا ذكرت إنه يأثر. خلينا نشوف. بسم الله. ولا تدفعوا البيانات. طيب هدف التسريب 1 2 3 4 الخيار تسريب 0 كده مظبوط. والله لو أحسه كان في الصورة الأولية كان القراءة مختلفة. الآن تسريب مظبوط كده 100%. يعني الواحد لازم ينتبه، يحصل قراءات حق بخاخ واحد يأثر على اللي جنبه واللي جنبه. كده السيارة مرتاحة وتقسيمة حلوة، والمشكلة بخاخ واحد والقراءة كانت 3 بخاخات فيها راجع. لكن تركز دايما على الأعلى نسبة راجع هو اللي يأثر على البقية. كده يمرنا طيبة ما شاء الله تبارك الله.